السلام عليكم اخوتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ شكرا على الاشتراك ديالكم في القناه. اليوم عندنا لانجيكسيون ليسونس التتمه ان شاء الله. كما ذكرنا في الحصه الماضيه عندنا لانجيكسيون مونوبوين. شنو لي كومبوزون ديال لانجيكسيون مونوبوين وديال شنو ديال السيستيم ديال ال اش جيترونيك. نذكروا عندنا دي بيمتر ماسيك، actuateur de ralenti, contacteur de papillon, régulateur de pression, injecteur, sonde température d'eau, sonde lambda, calculateur, réservoir, pompe à carburant, filtre à carburant. هادو هما لي كومبوزون ديال الخوتي ديال السيستيم ال اش جيترونيك. غنشوفو لانجيكسيون مونوبوين لي كومبوزون اللي كيكونو فيها هما هادو. غنشوفو الكابتور ديال الفونكسيونمون ديال الكابتور دو بريسيون. Le capteur de pression mesure la pression régnant dans le collecteur d'admission. Le capteur de pression qui mesure la pression qui est dans le collecteur de l'admission. هذا الشيما ديال مونوترونيك ديال الانجكسيون مونوترونيك. الاكثريه هاد خوتي هاد لي شيما اللي شفنا كيتحطوا في الامتحانات، الاكثريه كيتحطوا في الامتحانات هاد لي شيما. هاد لي شيما ديال سيستيم دادميسيون فين كيدخل لير. عندك دي بيمتر داير ماسيك افين بشو، عندك كابتور دو بريسيون اتيبيلور، عندك كوموند دي فولي دو تيبيلور، عندك فان الكتريك دو ريسيكلاج دي غاز ديشابمون، عندك كونتاكتور دو بريسيون بور سيرفو فرين، عندك unité de commande du papillon، système de réservoir à charbon actif، appareil de commande de Motronic. نشوفو دابا الشيما ديال السيركوي d'alimentation. عندك un réservoir، deux pompe à gavage، pompe aspirer من réservoir، amortisseur de pulsation، 4 pompe à haute pression، pompe à haute pression، 5 la rampe commune، 6 capteur de pression، 7 régulateur de pression، 8 les injecteurs. هذه هي الشيما ديال السيركوي داليمونطاسيون اخوتي. غنشوفو دابا الانجيكتور. Le rôle de l'injecteur pulvériser le carburant en mettant gouttiérette sous la forme d'un jet conique. Le carburant qui pulvérisé l'injecteur qui pulvérisé le carburant واحد رقيق بحال ديك الرشاشه ديال الحلاق اللي كيرش بحال دابا مثلا ديال الماء، ولا ديك الرشاشه بحال دابا مثلا ديال كورونا، ديك البرودوي تاع كورونا هو تيكون داك البيرفيزاسيون بحال ديال الحلاق اللي تيرش عليك ديك الرشاشه ديال الماء كيخرج رقيق بيلفيريزي بحال هذاك، تيخرج رقيق هو بحال البخار. تيب ديال السينيال ديالو تيكون انالوجيك. تيب ديال السينيال ديالو لا بومب دو غافاج هي هذا خوتي، لا بومب دو غافاج غيال. عندنا هنا لا بومب هوت بريسيون غيال هي هادي سيمنز. لونطري ديال الكاربيرون باز بريسيون، السورتي ديال الكاربيرون هوت بريسيون. هنا فين كيدخل الكاربيرون باز بريسيون، وهنا في الكوندوي فين كيخرج الكاربيرون هوت بريسيون. غنشوفو الكابتور ديال البريسيون ديال سير اليمونطاسيون. هذا خوتي تيكون في الكوليكتور ديال لادميسيون. هادي الشيما خوتي ديال لانجيكسيون ليسونس. هاد الشيما تا خوتي نذكر بلي كيتحطو في الامتحانات.
هذه الشيمة ديال الكالجيترونيك. هاد الشيمة تاهي تقدر تحط لكم في الامتحان. الغرافيك فونكسيونيل، غنشوفو لا فونكسيون ديال سيستيم داليمونطاسيون، الشيمة ديالو. اخوتي عندك الريزيرفوار الطول ديالو كيستوكي الكاربيرون، ولا بومب كتاسبيري ايميتر ليسونس سو بريسيون كتدفع تعطى الانرجي الكتريك باش كتعطي الديبيل ديال الكاربيرون. كتصيفطو للفلتر ديال الكاربيرون كيحيد منو لي زامبيرت والاوساخ، كيحيد منو لي زامبيرت، كتمشي للسيستيم دانجيكسيون تيطرا لها 3 ديال لي فاز: الدوزاج والفابوريزاسيون. الدوزاج يعني 1 غرام ديسونس و 15 غرام داير، والفابوريزاسيون كيتحول كيترانسفورما الكاربيرون للفابور الغاز. ولير حتى هو كيمشي للفلتر ديال لير، كيتفلتر ديال لير، ومن بعد كيمشي للبابيون دي غاز. البابيون دي غاز هي اللي كتريغل لا كونتيتي دير اللي غتاسبيرا، ومن بعد كيمشي للتيبيلو ديال لادميسيون. تما فين كيوقع الكاربيرون لير كيديرو لوموجينيتي كيتجانسو، كتوقع عليهم واحد المجانسة ديال هادوك الذرات ديال الهواء مع الذرات ديال الكاربيرون، كيكونوا متجانسين، وتيمشيو ديك الساعة للسيلندر كيتخلطوا وتولي واحد الميلونج في السيلندر، وتعطينا خوتي ميلونج كاربير. هذا نهاية الحلقة خوتي، هذه نهاية ديال الدرس ديال السيستيم دانجيكسيون، وان شاء الله غنلقاو في درس جديد ان شاء الله. نتوما اشتركوا في القناة، ديروا جيم وبارطاجيو، تعاونوا الفائدة ان شاء الله. شكرا لكم اخوتي.